تحب تهدم مجتمع تهبطوا، بدالو بالاسره. تربيناش في الحنانه احنا صاحبي، احنا ما تربيناش في الحنانه. الوالدين يحبوا ولادهم ويخافوا المستقبل نتاعهم ويضحيو، بصح ما كانش لغة الاهتمام والحب هذيك. الاخ يموت على اخته ويحبها، بصح ما كانش لغة الاهتمام والحب هذيك. الزوج يحب مرته، بصح ما كانش لغة الحب والاهتمام هذيك. الخو يحب خوه ويطيح ويموت على جاله، بصح ما كانش الحب والاهتمام، اللغة هذيك ما نعرفوهاش، تربينا هكا صاحبي. اليوم سمحوا لي اصحابي، اليوم journée libre، راني حاب نريح شوي مع la famille، نخرج ماما، نخرج اختي، راني حاب نريح شوي مع خويا، راني نشوف فيه مش مليح الايامات هذو، سمحوا لي. ما كانش، ما نعرفوهاش اللغة هذه يا صاحبي. او واجب عليك انك تهتم بالعائلة تاعك، سواء راك اخ ولا زوج ولا اب. تلقيت انت واحد ديما اختو معاه اكثر من صحابه، اللي نعرفوا بعضنا كل صحابنا ديما معانا اكثر من خاوتنا، اكثر من عائلاتنا، الشيء اللي نريحوه لبرا اكثر من العائلة. هذه هي، باش تهتم بانسان لازم تعطيه وقت. سبحان الله، وصلنا الناس راهي مزوزه خويا بالعائلات نتاعهم، ولاده ومرته في الدار وهو لبرا، الوقت اللي يقضيه لبرا اكثر من اللي في الدار. وين راح الاهتمام اخو؟ كشفونا، هبطونا لل zéro، طيحونا وعفسوا علينا. الاهتمام ثم الاهتمام بالعائلة ثم الاهتمام بالعائلة.